مشاريع، voilà، عندي مشاريع، je des projets. برامج، des concepts جداد. شوف مالك، déjà merci pour l'invitation, c'était très sympa. Pour une fois que راني invitée, c'est bien pour moi. Donc voilà, merci pour هاد الالتفاتة. وحبيت نقول المشاريع نخلو البلاد تستقر ونجوزوا الصيف، نعيدوا نجوزوا الصيف et après المشاريع يكونوا. Voilà, pour l'instant رانا في قناة الجزائرية وان، après ما على بالناش et voilà، ان شاء الله. مشروع دوكا bronzage. Voilà, exactement. Voilà. Et نحيوا les téléspectateurs تاع تيلي ترند، واكيد برنامج هذا راح يكون في الصداره. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة أنيسة، هذه شهادتك نعتز بها نوميديا. يعطيك الصحة اللي جيتينا اليوم. يعطيكم الصحة. ويعطيك الصحة اللي ضحكتينا. فاجيت على قلبي وفاجيتكم على قلوبكم على بالي. Donc merci, merci beaucoup, merci دزاير TV et merci à toi Malik. C'est un honneur, c'est un plaisir. الوجوه النيرة. Voilà, et je compte parce que après l'émission تعلمت شوية عربية. يقولوا لي دوك تاع اللغة العربية واللغة الفرنسيه. حبيت نوضح واحد العفسة s'il vous plaît، كي نهضر باللغة الفرنسية veut pas dire que انا بنت فرنسا برك، انا كبرت نهضر بزاف français، تما نهضر بال français. وكي انت تهضر français ça veut dire لغة واحدة اخرى مليحة، الثقافة تاعك تقريها لولادك، ماشي parce que حنا من فرنسا يا خويا. وما نلعبهاش وما نزوش، انا vrai خلوي، bye. يعطيك الصحة نوميديا اللي قبلت اليوم دعوتنا. سهى، الجمهور راهو يشوفك في ورد اسود وفي الرئيس قرصو واليوم في تيليتراند. يعطيك الصحة اللي جيتينا ونخلي لك كلمة اخيرة. انا نشكر اولا نشكر نسيم اللي يعني خمم فيا وعرضني، نشكرك انت مالك، نشكر زملائي اليوم هنايا. يعني عندي كاين ناس اللي عندي بزاف ما شفتهمش، كاين ناس اول مرة نشوفهم، فريده، انيسه، تلاقينا هكذا في des événements، mais هكذا قعدت معكم قاعده. هذه la petite mignonne، هذه خدمت معاها كي كان صغير هكذا، وهذا خدمت معاه وانسان بزاف مليح. انا les fans، الناس اللي حبوني، نقول لكم شكرا على يعني انكم تابعوا فيا وانكم يعني parce que حنا بلا الناس اللي يحبونا ما نقدروا نديروا والو، نخدموا على جالهم. و des fois نكونوا ça va pas، كي نقراو les commentaires ولا نهضروا معاهم، نديروا des lives، voilà. Donc ونحيي الجمهور الجزائري ونقولوا صحة عيدك à l'avance، voilà. يعطيك الصحة نصر الدين جوديتان، اليوم شرفنا في بلاتو تيليتراند، يعطيك الصحة ونخلي لك كلمة أخيرة. صحة لا نكاز. يعطيكم الصحة على الاستضافة، j'ai passé un bon moment معكم. يسمح لي نسيم déjà parce que fallait passer la semaine اللي ملهيه. كل عطله فيها خير. كل عطله فيها خير، والحمد لله جيت وراني هنايا en bonne compagnie، جوزت وقت ممتع. وراك محظوظ اليوم، ضيفتنا كامل سلطانات. حنا محظوظين بالحضور تاعك. الله يحفظكم، يعطيكم الصحة. Voilà، وان شاء الله رانا en tournage دوكا نكملوا هدايا. ان شاء الله الجرح يبرا. ان شاء الله الجرح يبرا بالدوام ثاني ان شاء الله. يا خويا يعطيك الصحة خويا مالك، t'étais professionnel، merci beaucoup خويا، ميرسي. يعطيك الصحه، ان شاء الله ما تكونش اخر مره. فريدة رقيبه، طلبوها بزاف الناس برنامج فنكم وفي تيلي ترند، اليوم جاتنا من وهران. قبل ما نخلي الكلمة اخيره، حبينا نعرفوا شنو هما مشاريعك في الفن والموسيقى. كاين des clips جدد، كاين اغنيات جدد؟ Bon، ان شاء الله كاين الجديد غادي يخرج مورا رمضان tout juste، مع un DJ ومع un rappeur français. ان شاء الله يا ربي ça sera le tube de l'été ان شاء الله باذن الله. و après كاين تعامل ثاني مع طارق قادم اللي شفنا باللي راه عنده عده اعمال في الساحة الفنيه، وكان دائما من الاولين اللي شهدوا بالموهبه تاعي وامنوا فيها. وان شاء الله يا ربي y aura d'autres trucs. ان شاء الله كي نكملوا هاد les trois projets يكون كاين عندي un album ان شاء الله pour avancer. نقول لكم merci beaucoup اللي كنتوا sincères surtout وهضرتوا كاع كاين في خاطركم وفي قلبكم. C'était vraiment un plaisir، merci à toi مالك et je suis désolée si ما جيتكش avant في فنكم، mais c'est un plaisir اللي نكون معاك اليوم. Et je dois dire merci تاني لنيلة pour son maquillage et MB Size pour le costume et surtout merci pour Nassim Belkaïd parce qu'il pense toujours à moi et à nous les artistes باش يخلينا في احسن جماعة وفي احسن حله. Donc merci وصحة رمضانكم وصحة عيدكم كما والنسيم وكل الناس اللي يحبوك، وجدي لنا قلبي نكوا. انا نختم ونعاود نولي لك باش نسمعوها، ما نقدرش نختم. ما نقدرش نختم وما نسمعهاش. وكما قلتي، تحية لنسيم بالقايد وكل الفريق الصحفي والتقني اللي راهو صار معنا اليوم، ونشكروا تانا كل اوفياء برنامج تيلي ترند. يعطيكم صحه. راح نتلاقاو نهار الاثنين مع ضيوف واحد اخرين، وراح نحكيو على برامج واحدة اخرى. بقاو على خير، وختامها مسك مع فريدة رقيبه وقلبي نكوى. Je regrette infiniment ton absence، ما جاتش في ال moment. كنت تقول لي jamais je t'oublie، وعلاه tu m'as promis؟ قلبي نكوى، mais penser à toi، y a de quoi، quoi que ce soit. مازال فيك نهوى plus fort que moi. قلبي نكوى، mais penser à toi، y a de quoi، quoi que ce soit. مازال فيك نهوى plus fort que moi. Je regrette infiniment.